المغرب اعلن عن نفسه كرابع العالم. يعني مخلص سيمي فاينل في كاس العالم، دخل تقريبا كده ايه في مباراه تنزانيا، بيقول لكل فرق القاره انا هنا، خافوا اترعبوا عقليا وفنيا وبدنيا واحترافيا. المغرب صاحب البطوله. طبعا شيء ممتاز ان المغرب يبتدي بقوه، والمغرب واحد من قوى افريقيا الكرويه بشكل كبير، مش حتى عشان رابع العالم، طول عمر المغرب بيبقى مرشح في تصفيات كاس العالم وكاس الامم للمنافسه على الالقاب. وبرافو عليهم ان هم تعلموا من دروس الفرق الكبيره اللي تعثرت في المباريات الافتتاحيه زي مصر وزي الكاميرون وزي نيجيريا والجزائر وفرق كتيره وغانا. يعني تصريحات أناحي كلنا بنفوتها يا عم، صح، لان احنا لسه كنا من كام شهر كلنا كله ورا منتخب المغرب، حتى مفيش مشكله حبايبنا أناحي ده ابننا. لا فانت فعلا مرتبط بيهم. بص على اي جنسيه عربيه هتلاقيهم بقى عندهم جزء المغرب ده كده ايه في قلبهم. فانت مبسوط الحقيقه باللي بيحصل، مبسوط وشايفه رول موديل بقى بالنسبه لك، زي ما هو شايفك رول موديل في بطوله افريقيا. وده اللي اتكلم عليه المدرب. احنا قريبين منه، احنا عندنا لعيبه وعندنا امكانيات وعندنا يعني امكانيات تقدر توصلك ان انت تبقى زي المغرب. هم مش بعيد عننا للدرجه دي كامكانيات، حتى انا بشوف ان امكانياتهم طبعا لعيبه في مستوى عالي، بس انت كمان بقى عندك محترفين. هم فارق معاهم قوي مروان فكره الاحتراف. يعني انا النهارده جاي بعدد الانديه اللي بيلعب فيها منتخب المغرب: ياسين بونو الهلال، الشيبي بيراميدز، اشرف حكيمي باريس سان جيرمان، نايف اكرد انجلترا وست هام، سايس طبعا لفه بره كبيره، وبعد كده في السعوديه الشباب، بس رمز من الدوري الانجليزي. مانشستر يخش خط الوسط وناحي مارسيليا مش عارف مين، بس مش ده السر. بس يعني هي المنظومه يا ابراهيم. ايوه طبعا المنظومه الكامله. الولاد دول خرجوا من امتى وسافروا ازاي وازاي نشئوا في مجتمع فعلا بيخليهم ينمو في كل حاجه بدنيا وتكتيكيا ويلعبوا في جميع الاجواء. فهي بروسس كامله خلت المغرب تتفوق كمان في البطولات المحليه. بنشوف دلوقتي فرق كبيره جدا بتنافسها زي الوداد وغيرهم من الفرق، وبتشوف المنتخب موجودين باستمرار حتى لو مش بياخدوا البطوله، بس بقى لهم 4 5 سنين موجودين مع الاهلي طول الوقت. طبعا الوداد والرجاء بقوا يهددوك وبقوا موجودين بشكل مرعب في النهائيات. المنتخب بقى ناجح بشكل كبير جدا وحقق معجزه في القاره الافريقيه، مش بس كعرب. انك توصل لسيمي فاينل كاس العالم ده شيء ومش ضربة حظ، ده انت واصل سيمي فاينل يعني معدي عصر. اسبانيا في البرتغال في بلجيكا في المجاميع. ايه ده والراجل مصدقينه جدا. دايما كنا بنسمع عن مشاكل في منتخب المغرب، صح، دايما كان عندنا مشاكل النجوميه وحكيم زياش يتخانق ويطرد. قدر يجمعهم، والكلام ده قبل كاس العالم بشهر ونص قدر يحط فيهم فكره الوطنيه، فكره ان احنا محتاجين الجيل ده ما نضيعوش. في اجيال عظيمه بتيجي ما بتعملش حاجه. جيل دروجبا صح ويايا توريه قعدوا سنين وسنين يحاولوا. الفقر برضو معانا قوي دول حظهم يعني احنا خلصنا وقعوا مع لعنه الفراعنه. وقعوا معانا في توقيت وعصام الحضري. مش ممكن بس كده. دروجبا ده تلاقيه بيجي له كوابيس عصام الحضري. فلا مش ممكن. فانت ضيعت جيل كامل. الجيل اللي بعده هو اللي كسب افريقيا، صح. فلا انت دول لو ما كسبوش افريقيا بصراحه، ده لو مغربي هحزن. انا اروح اتالق في كاس العالم. طلع البرتغال واسبانيا وما اعرفش اخد كاس على فكره شوف انا بكلمك قد ايه ان المغرب بقى على ارض الواقع هو افضل منتخب وافضل منك اكيد بكتير استقرارا وفي حاله افضل. والجيل العظيم اللي بيقدموه دلوقتي. المنتخب المغربي فائز على تنزانيا بثلاثيه 3 أهداف مقابل 0. يبقى توفيق ان عادل عمروش وان انهزم اليوم في المباراه امام المغرب على البساط، فخارج البساط عادل عمروش نظن كسب نقاط كثيره بفتح المغرب. فوزي لقجع اصبح غولا كبيرا في الاتحاد الافريقي لكره القدم دون حسيب ولا رقيب امام الانبطاح الكلي للجنوب الافريقي موتسيبي الذي اصبح مجرد واجهه لهذا الاتحاد الذي اخذه لقجع كرهينه. والدليل انه فوزي لقجع تمكن من برمجه مباراه للمنتخب المغربي، مباراه وديه للمنتخب المغربي امام المنتخب السيراليوني قبل بدايه الكان ب4 أيام في احد ملاعب الكان، وهذا امر سابقا لم تحدث في تاريخ الكره الافريقيه. بعيدا عن النتيجة، والمغرب مطالب بعد الوجه الذي أظهره في المونديال أن يكون أحد المرشحين الأقوياء للفوز بهذا اللقب،
ما حدث من خلاف خارج الميدان مع المدرب الجزائري عادل عمروش مدرب تنزانيا.